كيتلاقاو العيالات. هربوا هربوا. صباح النور البنات، هذا النهار الثاني بعد ما فطرنا، دابا خارجين نتمشاو. طالعين دابا واحد الجبل. يا تخافيش. دابا هنايا كيما كتشوفوا، مع الشانطي كما كتشوفوا حنايا راه حنا كنديروا بندال. نشوف فين كنحط رجلي، نشوف فين كنحط رجليا بعدا. ماشيين اختي كنتمشاو في الغابة وهذا الجبل والطبيعة غزاله. انا غير سمحوا لي الصوت مشى، مشى مع الصوت، الهضرة بزاف، clima clima نتاع الطوموبيل خرجت عليها ومع الحرارة. لا clima دارت ليا والو، الهضرة واللي تلاقاو النساء هادي ما يمشيش الصوت، ملي كيتلاقاو العيالات هربوا هربوا. داكشي اللي كاين. ودابا حنا كنشوفوا عاد البنات واحد الجو، شنو نقول لكم، واخا الحرارة في وسط هاد الشجر ما كنحسوش بها. صح. دابا هذا النهار الثاني الحد غادي نجلسوا هنايا، احنا كندوروا في هاد الغابة ومن بعد غادي نمشيو نتغداو ونشربوا قهوة ونشدوا الطريق لديورنا ان شاء الله. النهار الثالث جينا الجمعة، ايوا الجمعة في العشية ما نحسبوهاش، جينا نهار الجمعة وبتنا هنايا، وموراها دابا السبت دوزناه غزال ما شاء الله. وهذا النهار نتاع الحد كما فطرنا، ما صورت لكمش الفطور حيت صورت لكم البارح، يعني نفس الفطور نفس الفطور. ودابا راه حنا كنديرو فاندان. يا دوري دابا باش نشوفوا، غندور لكم تشوفوا. دابا حنايا دخلنا في وسط الغابة وخرجنا في الطريق. كما كتشوفوا هذا النهار اليوم الاخير عندنا هنايا في هاد الدار هادي ولا في هاد المدينة تخولبن. دابا غادي نمشيو العشية هادي، غادي نرجعوا لمانهايم وكل واحد غادي يرجع للمحل ديالو. في الحقيقة كانت واحد الرحلة رائعة جدا، استمتعنا مع البنات، دوزنا وقت زوين، ضحكنا، كلينا، يعني كان الجو، كان واحد الجو عائلي غزال. يعني مع النساء راكم عارفين ملي كنتلاقاو، يعني وماشي نساء اللي غرابين علينا، حنايا اصلا دائما كنتلاقاو في الجمعية، دائما كنمشيو كنديروا مناسبات، دائما كنخرجوا جميع وكل شيء. داكشي علاش يعني ما كانش واحد الغريب معنا اللي يعني غادي نتكلفوا ولا شي حاجة، يعني تقولي باللي حنايا عائلة وحده. دابا غادي نساليو هذا الفيديو، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة فما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يبقى دائما كيوصلكم جديد. دمتم في امان الله ومع السلامة.